في هذا الفيديو راح اوريكم شلون راح نسوي صمون البرجر اللي بالسمسم الشهير، ويطلع بنتيجة قطنية ولين وفرش على كيفك. أهلا، حياكم الله متابعيني الأعزاء في قناة مطبخ ناصر. المعجنات أشكال وأنواع، واليوم راح اختار منها الصمون اللي بالسمسم. نقدر نستخدمه للبرجر، للدياي، المقلي، نقدر نحشيه اللي نبي. راح ناخذ في البداية نبذة عنه، بس يا ترى تتوقعون هو من أي ديرة؟ توقعاتكم صحيحة، هي من الولايات المتحدة الأمريكية. راح نرجع بالتاريخ لورا قبل 104 سنين، في عام 1916 في واحد اسمه والتر أندرسون. شنو سوى؟ جاب عجينة وعجنها وصارت مثل الصمونة، وشقها بالنص صارت قطعتين، حط فيها شريحة لحم كانت تصير برجر. والتر أندرسون هو اللي اخترع صمونة البرجر اللي بالسمسم، اللي إلى يومكم هذا احنا نشوفها ونستخدمها. راح أوريكم فيديو ثاني شلون نسوي من هذا الصمون أشكال وأنواع وأحجام. في البداية راح نشوف المقادير. المقادير عبارة عن 300 جرام طحين الخبز، 90 جرام حليب، 6 جرام ملح، 15 جرام شكر، زبدة 30 جرام، وراح نحتاج خميرة فورية 5 جرام، بيضتين، والثالثة راح نطلي فيها الصمونة قبل لا ندخلها الفرن. والحين حياكم معي على المطبخ. في البداية راح نحضر. المقادير عبارة عن 3 شغلات: عجينة تانزونج، ومقادير سائلة، ومقادير جافة. نبتدي بعجينة تانزونج، عجينة مطاطية، راح اكتب لكم المقادير بالضبط بالوصف تحت. راح تكون عبارة عن طحين، حليب، وماء. راح نخلط العجينة على نار عالية، راح نخلط العجينة، نستمر نخلط إلى أن تصير العجينة مطاطية، ونتركها على جنب تبرد. أما المقادير السائلة، راح أخذ 90 جرام حليب وأضيف عليهم البيضتين والشكر، وأخلطهم وأقلبهم على حرارة متوسطة، وأستمر في التقليب وأحط مقياس الحرارة. أتأكد أن حرارة الخليط ما تعدي 53 درجة. ليش؟ لأن أعلى حرارة تستحملها الخميرة هي 53، وما نبي الخميرة تموت لما نيجي نضيفها على الخليط. نستمر بالتقليب إلى أن نوصل للحرارة اللي نبيها. أول ما نوصل هاي الحرارة على طول نضيف الخميرة ونخليها ترتاح 10 دقايق نتأكد من فعاليتها. شفتوا هني لما تطلع فقاعات معناتها الخميرة شغالة تمام. على ما تمر 10 دقايق راح نجهز المقادير الجافة. المقادير الجافة عبارة عن 300 جرام الطحين والملح، وراح نضيف تانزونج على المقادير الجافة. بعدين راح نصب خليط الخميرة على الطحين مالنا ونعجن نستمر في العجن. في البداية راح تحسون ان العجينة جافة، لكن مع الوقت راح الطحين يتشرب. بعدين نغطي العجينة ترتاح 10 دقايق ونكمل نعجنها. راح نضيف 30 جرام زبدة على مكعبات صغيرة، راح نضيف الزبدة وهي باردة ونعجنها بأقوى ما عندنا. نستمر في العجن إلى أن تتجانس ويانا. في البداية راح تحسون ان العجينة اختربت، لما تستمرون في العجن وفي الخلط راح تلاقون ان قوامها رد تماسك مرة ثانية. إذا حسيتوا ان شوية كانت ناشفة العجينة، ضيفوا عليها قفشتين أكل حليب. ممكن راح تسألون ليش ضفنا الزبدة متأخر وما ضفناها من بداية العجن؟ لأن هذا النوع من العجينة احنا محتاجين الجلوتين يكون شغال على أعلى كفاءة، لأن الدهون تبطئ من شغل الجلوتين، عشان الجلوتين هو اللي مسؤول عن ان العجينة تمط. بعدين راح نسوي عملية الضرب والطي، نضربها بالشكل هذا ونطويها. نستمر بهذا الضرب 10 دقايق. وبعدين راح نسوي عملية فحص حق فعالية الجلوتين. راح ناخذ قطعة من العجينة ونفردها ونشوف تقطعت ويانا أو ما صارت شفافة. نستمر بعد 10 إلى 15 ضربة ونطوي، وبعدين نعيد نفحص مرة ثانية.
إلى أن لمن ناخذ القطعة ونفردها تصير شفافة، لما نحط ضوء من وراها راح يخليها تقريبا شبه شفافة. هني نعرف أن الجلوتين شغال تمام في العجينة، العجينة جاهزة لأن تتخمر التخميرة الأولى. نطوي العجينة ونرتبها ونحطها تتخمر لمدة ساعة إلى ساعتين أو إلى أن تتضاعف بالحجم. راح نرش زيت على الإناء من داخل، راح نرش زيت على العجينة عشان نتأكد أنها ما راح تنشف. أنا عن نفسي خليتها ساعتين إلى أن صارت كبيرة في الحجم، بعدين نغطي العجينة خليها تتخمر. يا سلام! تقدرون حق نتائج أفضل نسوي صمونة مثل مالت المطاعم، نحط دار مدارها إطار عشان تنتفش بشكل رأسي. أنا راح أوريكم 3 طرق، راح أخلي الطريقة الأولى بدون الإطار، وراح أخلي الطريقة الثانية إطار نقدر نسويه في البيت. راح يكون عبارة عن قصدير، أخذ قطعة من القصدير وألفها بالشكل هذا، وبعدين ألفها أخليها شكل دائرة، ودباسة أدبسها عشان تحافظ على شكلها. طبعا أنا مو فنان كنت فيها صراحة للآخر، ولا تعبت عليها وايد. تقدرون أنت توروني إبداعاتكم. وبعد شريت أنا هذا الإطار الجاهز، عندي إطار قياسه 4 إنش وعندي إطار اللي هو 5 إنش، أنا كنت أبي أسويه حق صمونة كبيرة. الحين العجينة جاهزة، أخذها وأقطعها من 90 إلى 110 جرام، وتقريبا أنا أحاول كنت أن أخلي كل قطعة 100 جرام. بعد ما شكلتهم كل واحدة تقريبا 100 جرام، سووا لي 6 صمونات. راح أخذ الإطار اللي سويناه وأرش عليه زيت من داخل عشان ما يلصق عليه ويحافظ على شكل الصمونة بعدين. وبعدين نحاول نبططها شوية في طرف الأصابع أو في راحة الإيد أو أي شيء تقدرون تبططون فيه. نخليها تتخمر التخمير الثاني لمدة 45 دقيقة. راح تلاقون حجمها صار كبير وحلو. بعد ما تخمر التخمير الثاني تكون جاهزة إلى أن تستقبل خليط البيض. هذا طبعا يرجع لكم الشيء. أنا أحب أحط عليه خليط البيض عشان لما أرش عليها السمسم وتخلص تصير القشرة من برا لماعة. تقدرون بس تدهنونها بحليب وترشون عليها سمسم. تقدرون تستبدلون السمسم في حبة البركة أو السمسم الأسود أو بذور الشيا، أو تقدرون بس تدهنون السطح من برا وتخلونه عشان بس يطلع السطح لماع بدون أي إضافات. وروني عاد إبداعاتكم شلون أنتوا راح تسوون الطريقة. ندخل الصمون إلى الفرن على حرارة 200 لمدة تقريبا 20 دقيقة حسب كل فرن. طبعا لازم باستمرار تراقبونها، تشغلون الفرن بس على من تحت. يا سلام! نشوف هني الصمون شلون في لمعة حلوة، وشلون اللون من فوق متكرمل وعليه حبات السمسم. نلاحظ هني الصمونة الأولى هذه مع الإطار اللي احنا سويناه في البيت، شلون من على الجنب انتفشت لفوق والشكل صار أملس وشكله حلو. لكن لأن طبعا القصدير مالي مو مضبوط، فمن تحت العجينة طلعت فيها زوايد. أما النوع الثاني اللي هو بدون أي إطار، شفت شلون كان شكله دائري. أما النوع الثالث أنا أحس إنها هي أكثر وحدة تشابه الصمون المال المطاعم. نقدر نستخدم هذا الصمون لعدة استخدامات. طبعا نقدر نستخدمه حق برجر اللحم أو نسوي فيه تشيكن فيليه. شفتوا صمونة الدياي هذه؟ نعم، هذه شغل البيت. حوريكم في فيديو ثاني شلون نسويها مع بعض. الوقت اللي احتجته لعمل هذا الصمون من 3 ساعات و45 دقيقة إلى 4 ساعات. ممكن راح تقولون وايد هذه في البداية، لكن صدقوني إذا جربتوها مرة ما راح تفكرون تشترون بعد صمون جاهز. شوف شلون العجينة هشة وطرية حلوة، النتيجة طلعت ويانا صراحة ولا أروع. أنصحكم تجربون هذه الطريقة، وعلى قولة بنتي بالعافية. والحين يا وقت الاستعراض. أنا ما راح أقول لكم روحوا سووا لي لايك، هذا الموضوع يرجع لكم، لكن اللايك راح يدعمني ويخليني أستمر في إنتاج فيديوهات. إذا تحب تقدر تسوي لي سبسكرايب عشان توصلك فيديوهاتي أول بأول. إذا عندكم أي أسئلة يا ريت خلوها تحت في التعليقات، يا ريت شاركوني إبداعاتكم. أتمنى لكم تجربة سعيدة، ومع السلامة.